تسلل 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 شامل رافينيا، تسلل شامل رافينيا، تسلل شامل رافينيا. هدف مين مين كان؟ في اخر المباريات اعطى باسات برشا. هدف ملغي وامك ترند الليلة يا رافينيا. شو الجول يا اخي؟ سافر لبرشلونة عن طريق كوبارسي. رافينيا، رافينيا. لحظة يا جماعة، أنا معي هيدي الصورة قبل هالصورة، أنا معي هالصورة قبل هالصورة. هيدي مبينة offside. هيدي معلم شو ملعوب يا برشلونة على الكاميرا ولا شو؟ شو هيدي يا رجل؟ هيدي مبينة offside نص متر، رجعوا عدلوها هيدي اللقطة. أنا مصدوم، أنا واحد يحكي الحق، أنا مصدوم، حتى برشلونية أكيد مصدومين. هيدي اللقطة يا أخي مبينة offside، اجت رجعت على الكاميرا، هيدي مبينة offside. كيف هيك يا أخي؟ يا اخي offside.